سقط. السهم الرابع يخرج. أسد مجنون. بسم الله الرحمن الرحيم. أعزائنا المشاهدين ومتابعينا في قناتنا خربشة، جبنا لكم فيديو جديد، مواجهات حاسمة مع الأسود. هنشوفها مع بعض. الأسد الأفريقي 250 كيلو جرام. شوف هنا في مسافة آمنة. طبعا الصياد رغم المسافة وبعد المسافة لكن ممكن الأسد إباغة الصياد. إصابة مميتة. شوف هنا الأسد سقط. بدأت مقطع عجيب. هنشوف مفاجأة في المقطع ده. الأسد الأفريقي أصاب السهم الأول. الأسد هنا محرك السهم الثاني، سهمين. الأسد ما انسحبش من المعركة أبدا. هنشوف إيه اللي هيحصل. بيزمجر لكنه ما انسحبش. شوف مسافة بعيدة. هنا الصياد بيفكر يرمي سهم ثالث. أطلق سهم ثالث. الأسد ما حركش ساكن فعليا. وهنا اقترب ومتأكد إن الأسد سقط. السهم الرابع يخرج. شوف مقطع رهيب. شوف الصياد والحارس ابتدوا ينسحبوا يتراجعوا رغم 4 أسهم ورصاصة. شوف الصياد التاني والمصور كله ارتبك. شوف استفاق بعد الموت. شوف هجمة أسد جبارة. إصابة مميتة. 4 أسهم كأنه خرج من سبات نومه. شوف هنشوفها ده مع بعض. الأسد الأفريقي ليه نظرة مميزة ترعب. بدأت رحلة الصيد. إذا كانت لبدة الأسد السوداء تدل على نضوج وبلوغ الأسد، أسد بالغ في مواجهة الصياد. هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة مميتة. الرصاص اخترق الأسد حرفيا. الأسد الرصاصة تقريبا أصابت القلب والرئتين. ملوش أي فرصة للهرب. والأسد ما بيهربش عامة. بيترقب الأسد بعيد. وضع الاستعداد. الأسد سقط. أكد عليه برصاصة مميتة. لكن معروف إن الأسد ممكن ينتفض في أي لحظة. عملية القرب من الأسد في خطورة شديدة. شوف الصياد والحارس. طبعا الصياد دفع أموال
فالحارس هنا بيخاطر بنفسه، عاوزين يتأكدوا الأسد سقط أم لا. كده الأسد سقط. لو استفاق الأسد إصابة مميتة. إصابة في مكان قاتل. شوف اللقوة بتهجم. اللقوة أرادت الدفاع عن الأسد، لكن الصياد بغتها. شوف خرجت من دفاع الأسد. إصابة مميتة. الأسود بتدافع هنا عن أشبالها. هنا الصياد أو الصيادين بالأحرى شاف الأسد. شوف هجوم مباغت. أسد أفريقي يهجم. وبالمرصاص يقدم على الصياد. فعلا الصياد. شوف لكن يتدخل الحارس في اللحظة المناسبة. الأسد وسط الشجيرات من مسافة بعيدة. واصطواب المرصاص. الأسد سقط. النمر المرقب، الليبر، والصياد يستعد لصيد الليبر. طبعا فخ اللي قدامكم فخ، قطعة من اللحم مربوطة في الشجرة. هنشوف ايه اللي هيحصل. إصابة مميتة. الليبر سقط. شوف الأسد الأفريقي شن هجوم. أسد مجنون عاوز يهجم بأي طريقة، لكن الصيادين وبالمرصاص الأسد سقط. آثار الأسد على الرمال واضحة. ثلاثة من الصيادين في مواجهة أسد أفريقي. الأسد هو اللي بيراقب الصيادين، والصيادين بيراقبوا الأسد، لكن الأسد يحاول الهجوم. إصابة مميتة. الأسد صح. البابون بيتلف محاصيل المزارعين. إصابة مميتة. هنا بيشاوروا على القرد. السهم اخترق البابون. خلاص البابون سقط. فضلا وليس أمرا ادعمونا بلايك للفيديو واشتراك بالقناة، فهذا يدعمنا كثيرا.